اعزائي حبايبي، رجعت وياكم فيديو جديد. هاي اليوم انا قاعد هنا، هذا اسمه sunroom. هاي هنا قاعدة مالتي ورا الشغل، ارجع اشرب هالنرجيلة. هاي كل يوم ورا الشغل قعدت هنا، اقعد واشرب نرجيلة. هنا اسوي رياضة بعد النرجيلة، يعني هم ادمر نفسي بالنرجيلة وهم بنفس الوقت اسوي لكم رياضة. شو اسوي؟ هم لازم الواحد يداري نفسه. تدمر نفسك هنا وهنا تسوي رياضة. اذا حبيتوا المقطع هذا اكتبوا لي، سووا لي لايكات، ادعموا لي القناة، واشكركم هواية من كل قلبي. سلام.